السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم خوتي في درس جديد. اليوم غادي نعلموا الكلب ديالنا بالطريقة هذه كيفاش انه يبقى يدور معانا وحداش بينا بهذه الطريقة هذه. قلنا او بيي او جو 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 assis او جو. فبوجي طريقة سهلة. أولا خصنا سلسلة عادية. ثاني حاجة هو يا إما يكون عندنا كاشير وإما يكون عندنا اللعبة ديالها هي هذه. دابا لونا كتبغي اللعبة ديالها. ثاني حاجة يكون عندنا واحد السلسلة اللي غادي نبقاو نربطوها بها، حيت في المرة الأولى فاش غادي تبغي. ثاني حاجة خصها تكون عندكم هذه دائرية على حساب السمات، بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا حدا رجليه. هذه دائريه، شي حاجه نديروها دائريه باش انها تبقى تعاوننا. ثاني حاجه اصدقائي هو انكم فاش غتبقاو تجيو وتقولوا الكلب ديالكم او بي، ما غاديش يبغي يطلع لكم فوق هذه اللي دائريه. فغادي تاخذوا السلسله على هذا الشكل هذه وغديروا بها الكلب ديالكم بحال هذا الشكل هذا، غديروا عليه على عنقو وغتبقاو شادينه بحال هذا الشكل ويبقى يدور معاكم. يعني بهذه الطريقه هذه والكلب غيبقى يدور معكم او بيي او بيي او بيي او بيي. لاحظوا بانني شادها هنا بالسلسله من هذه اليد هذه. هذه اليد هذه شادها بالسلسله، وهذه اليد هذه عندها اللعبه ديالها او الماكله. فين ما تدور معايا نعطيها الماكله. او بيي لونا غود جو او بيي ونعطيها او بيي ونعطيها او بيي او بيي او بيي حتى ان الكلب ديالي يبقى يدور معايا بلا سلسله. يعني بلا ما نحتاج هذه غادي الكلب ديالي يبقى يدور معايا اوتوماتيكمون، يعني بهذه الطريقه هذه. وفين ما نقول لها او بيي او جو او بيي وتدور معايا بهذا الشكل هذه، نعطيها اللعبه ديالها باش انها تبقى تسمع ليا دائما. فاجوي لونا فاجوي او جو اوكي لونا لاش او بيي. لاحظوا معايا يعني بهذه الطريقه هذه غنبقى نخدم مع الكلب ديالي بالسلسله بحال هذا الشكل هذه، السلسله في يدي وعندي يعني اللعبه ديالو او الجيفت كما كنسميوها. او بيي غود جو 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 او بيي. نبقى ندور على داك الدائره اللي انا مصاوبها ليها بالسيمه اسي غود جو. وفاش تدور معايا نعطيها الجيفت ديالها غود جو لونا. يعني بهذه الطريقه هذه غنتعلموا. لاحظوا وحده الريه، هذه هي الدائره اللي مصاوبها ليها بالسيمه. يعني شي حاجه اللي انت بالسيمه وهذه هي الخشب، عندها خشبه هنايا هي دائريه. لاحظوا معايا بانها دائريه. هذه شفتها هذه الطريقه دائريه. انا غادي نحاول نوريها لكم. لاحظوا معايا عنقود يعني عباره عن دائره هي من السيمه. يعني هذه غتبقاو ديروها ليها بحال هذا الشكل هذه وتبقى يعني تاخذ السلسله في يديك وتكون السلسله في يديك. بيان لونا بيان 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 بيان. لاش غود جو اسي اسي لونا غود جو غود جو. يعني نبقى ندير الكلب ديالي على هذا الشكل هذه وشادو في السلسله هنايا وكيدور معايا هنا او بيي. ولاحظوا في يدي هذه كنحاول نعطيها بحال هذا الشكل، يعني فوق راسها بالضبط، يعني تينيسا فوق راسها. او بيي غود جو لونا او بيي غود جو او بيي او بيي. لاحظوا بانها كتشوف تينيسا او بيي غود جو او بيي غود جو اسي غود جو لونا غود جو. ونحاول نعطيها ديالها ونحفزها. فاجوي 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 لونا فاجوي فاجوي. ان شاء الله خوتي انا باغي نوصل يعني القناه نوصلها، والطريقه يعني كنعطيكم بطريقه سهله وبسيطه. نحاول نبسط لكم اكثر. يعني غتكون عندنا مثلا السلسله ديالها اللي هي بحال هذا الشكل هذه، غناخذ لها سلسله وغنديرها ليها في عنقها مثلا بحال هذا الشكل هذه. ديال لونا ندير ديال لونا بيان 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 او بيي غود جو با بوجي با بوجي بحال هذا الشكل هذه. هيا لونا عندي في السلسله. لونا ابورت لا باس
good job, bien, bien, good job, au pied, apporte ta barre, bien, lâche, good job. لاحظوا السلسلة هي في يدي بحال هاد الشاكلة هادي، ندير ليها بحال هاد الشاكلة يدي اللور والسلسلة هي في يدي. لاحظوا السلسلة هي في يدي هنا ولكن راه مربوطة عندي وكنحاول ندورها معايا. لاحظوا كدور، لاحظوا السلسلة كي دايرة او بيي او بيي او بيي، حيت في المرة الأولى ما غتبغيش تدور معاكم إلا إلا درتو ليها الطريقة ديال السلسلة. يعني هي السلسلة، لاحظوا السلسلة مزيان إلا بانت ليكم، كنديرها من ورا ظهري بحال هاد الشاكلة ونشدها هنا ونبقى معاها او بيي او بيي او بيي او بيي او بيي، وفاش كيكون عندي كاشير ولا شي حاجة كنعطيها جود جوب. فوالا جود جوب جود جوب. أنا نحاول نجيب كاشير ونحاول ما أمكن أنني نعطيها يعني بالكاشير بالطريقة ديال الكاشير باش تشوفوا نتوما. يعني إلا ما بغاش تدرب لكم بالتينيسة نحاولوا أننا ندربوها بالطريقة ديال الكاشير. أنا غادي نحاول نجيب الكاشير ديالنا. Bien, au pied, good job. Assis, good job. Pas bouger, pas bouger. سيلنا good job لونا. انا جبت لكم اخوتي باش توريوها الكاشير. الكاشير على هذا الشكل هذا، يا اما كاشير تقطعوا طريفات بحال هذا الشكل، تقطعوا طريفات كاشير. هذا الكاشير هذا تقطعوا طريفات بحال هذا الشكل هذا وديروا الطريقه اللي قلت لكم. الطريقه اللي قلت لكم راه ساهله. لاحظوا معايا كيفاش لونا دابا بابوجي ما غتبقاش ديرها في التينيسه ولكن غنبقى نعطيها في الكاشير. لاحظوا معايا الكاشير هو في يدي. جود جوب لونا جود جوب. يعني كما قلت لكم الطريقه ديال السلسله، كتكون عندي السلسله هنا وكندير لها السلسله. لاحظوا معايا غادي نعاود لكم الطريقه باش انكم تفهموا، لانني انا بغيتكم تفهموا بطريقه بسيطه. جود جوب لونا بابوجي جود جوب. كندير السلسله ورا ظهري بحال الشكل هادي وبيلونا ونخليها تطلع فوق هذيك ونبقى نعطيها يعني الجيفت فين ما تدور معايا وبيلونا. لاحظوا انا شاد بهذه الطريقه هذه وهذه اليد هذه شاده السلسله وبيي وبيي وبيي. لاحظوا كندورها بهذه الطريقه هذه. لاحظوا وبيي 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 وبيي. باش تدور معايا غنعطيها يعني فين ما تدور معايا نعطيها وبيي جود جوب لونا وبيي جود جوب وبيي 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 جود جوب. فاش انها تبقى تدور معاكم بلا سلسله، يعني فاش تبقاو يعني تحسوا بها انها كدور معاكم بلا سلسله، تحيدوا ليها السلسله بحال هاد الشكل هادي ديالنا. بيان او بيي جود جوب. وتبقى الكيفت هي في يديكم او بيي ونعطيها. فوالا فين ما تدور معايا لونا نعطيها لونا او بيي او بيي او بيي او بيي او بيي جود جوب. اسي جود جوب جود جوب. بيان بيان جود جوب. ومن بعد فاش تبقى يعني فاش يبقى الكلب ديالكم يسمع ليكم ويبقى الكلب ديالكم يدور معاكم، غتحيدوا هذه الطريقه هذه، غتحيدوا ليها هذه ديال السيمه بحال هذه الشكله هذه، غتحيدوها وتبقاو يعني غير راسكم تقولوا ليها او بي خصها تجي هنايا لونا. بيان او بي لونا جود جوب. اسي لاحظتوا يعني غير راسها ولات كتجي هنايا جود جوب. لاحظوا معايا كيفاش غتبقى تدور معايا بوحدها لان هذه عن طريق التدريب. او بيي او بيي جود جوب او بيي
اوبيي اوبيي. الا ما جاتش اوبيي بهذا التشكيله هذه يديكم خصها تكون بحال هنايا. يعني لاحظوا بان كتبقى حاضياني على باش نعطيها الماكله، يعني باش نعطيها الجيفت ديالها او الهديه ديالها. اوبيي. لاحظوا الا بقات في هذه الشكله هذه ابورت لا بالونه فوالا. اوبيي جود جو. وكنحاول نتحكم فيها باليد ديالي، يعني فاش كنقول لها اوبيي كنحاول نتحكم في اليد ديالي. اوبيي لونا. لاحظوا من بعد غنبقى انها نبقى انا نسيرها انها تمشي معايا وتبقى معايا في الجنب ديال رجلي. لاحظوا اوبيي جود جو. اوبيي اوبيي جود جو. لاحظوا معايا نعاود لكم الطريقه ديال لونا. اوبيي جود جو اسي. لاحظوا فاش غادي نتمشى غتبقى في الجنب ديالي. اوبيي نو هي حاضيه معايا التينيسه ديال لاش. اوبيي جود جو. اوبيي جود جو. لاحظوا يعني الكلب ديالي كيتمشى معايا اسي جود جو. وهذه هي الطريقه سهله اصدقائي الافاضل. اوبيي لونا الطريقه سهله. كل ما عليكم هو انكم تعلموا الكلب ديالكم بالطريقه اللي بغيتو نتوما. يعني انا كنوريكم الاساسيات اللي ما غيوريهمش لكم شي واحد اللي يبغيك انك تدرب الكلب ديالك بوحدك في الدار. انا كنبغيكم تدربوا الكلب ديالكم بوحدكم في الدار، وان شاء الله الطريقه اللي جايه يعني الدرس اللي جاي غادي نعلمكم كيفاش تعلموا الكلب ديالكم انه يكون يعني قدامكم بالطريقه ديال دوفون. كيفاش الطريقه ديال دوفون انا غنوريكم. هذا هو اللي غيكون في الدرس الجاي. السيلونا جود جو. هذه هي دوفون جود جو. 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 اوبيي جود جو. يعني الدرس الجاي ان شاء الله غادي نعلمكم الطريقه ديال دوفون. نعاودها لكم ديال لونا اسي دوفون جود جو. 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 اوبيي جود جو اسي. الطريقه اللي الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نعلمكم كيفاش تعلموا الكلب ديالكم انه يجي قدامكم بالطريقه ديال دوفون. اصدقائي الافاضل الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تشاركوه مع اصدقائكم، وواحد لايك واي تساؤل ان شاء الله خليوه لي اسفل الفيديو. وما تنساوش ان شاء الله يعني كاين دروس جايين ان شاء الله. حاول انك كيفاش تعلم الكلب ديالك تخليه ينبح الطريقه اللي بغيتي نتا. لونا ابوا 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 جود جو. كيفاش تخلي الكلب ديالك ينبح. والطريقه التاليه يعني الفيديو الثالث او الفيديو الرابع غادي نخليو الكلب ديالنا انه يوقف على جوج رجلين. لونا دو بات جود جو. لاحظتوا معايا لونا. يعني هادو هما الفيديوهات اللي جايين ان شاء الله غادي نعلمكم كيفاش انكم تعلموا الكليب ديالكم كيفاش يوقف في الجنب ديال رجليكم. هو اللي درناه الفيديو اليوم. الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نعلم الكلب ديالي كيفاش انه يجي قدامي دوفون. والفيديو اللي من بعد ان شاء الله غنعلمكم كيفاش تخليو الكلب ديالكم يدير دو بات يوقف على جوج رجلين. وان شاء الله غادي نعلمكم كذلك كيفاش تخليو الكلب ديالكم انه منين تقولوا ليه يجيب لكم التينيسه يجيبها لكم، اي حاجه يجيبها لكم. وغادي نعلموه عاوتاني نوع من الشراسه ان شاء الله. كلشي في الفيديوهات اللي جايين، وان شاء الله تسناوني في الفيديو القادم ان شاء الله. تحياتي اصدقائي الافاضل، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.